السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم، معاكم خالد غزال. النهاردة إن شاء الله محاضرة جديدة، محاضرة بسيطة إن شاء الله، ونتكلم فيها كلام خفيف. هنتكلم النهاردة على سابع كاتيجوري من الكاتيجوريز اللي بيوفرها لي مكتبة اللوميون امبيدد جوه البرنامج، وهي مكتبة بره بقى شوية عن موضوع 3 دي وبره عن موضوع الموديلنج بشكل عام، وهي مكتبة خاصة شوية بالإحساس بالانفايرمنت. المكتبة دي هي مكتبة الساوند. الساوند ده أي ساوند أنا بعوز أضيفه سواء في الأنيميشن بتاعي. طبعا الساوند ده لو انا عايز اضيفه في البرامج بتاعتي ما بينضافش طبعا في البرامج، او مفيش برنامج بيتيح لي حاجه زي كده، ولكن لومين بيتيح لك ان انت لو هتعمل فيجوالايز او ستريم لاين فتقدر انت تضيف بعض الساوندز في اماكن معينه في الانفيرمنت بتاعتك. يعني مثلا عندي بركه ميه عايز احط جنبها صوت الميه، مثلا عندي منطقه فيها شجر، واقف انا مثلا في منطقه مطار، الاحساس بتاع الصوت ده كله بيفرق معاه طبعا. مرحله الصوت دي كنا بنضطر لها مثلا لو انا بعمل انيميشن وعايز بقى ان انا خلاص انا هعمل بقى مونتاج كده بسيط للانيميشن بتاعي، فهبدا احط الاصوات دي حسب الكليبس اللي انا واخدها. ولكن اللومين هنا بيوفرها لك في الانفايرمنت عادي خالص، ودي حاجه من اللي بيتفرد بيها برنامج اللومين، واللي الحقيقه مهدور حقها كتير في الشرح في معظم التوتوريالز. طيب، موضوع الساوند موضوع بسيط خالص. انت بتيجي تنقي الساوند من هنا ايا كان ايه هو الساوند، هو بيعمل لك ليه بريفيو بسيط مجرد ان انت بتيجي بالماوس بتاعك عليه، وكمان بيطلع لك اسم الساوند ده عباره عن ايه. فمثلا لو جينا الساوندز هنا دي السب كاتيجوريز، اول حاجه عندي اللوكيشنز. اللوكيشنز اتوقع فيها مثلا هل ايربورت مثلا، الكافيهات، الكلام ده كله. تعال كده نشوف. ده مثلا صوت تقريبا وصول طياره او حاجه. ده زحمه لانتيريور، وهكذا تقدر حضرتك تشوف بقى كل الساوندز دي عباره عن ايه. طيب، انا ايه اللي يهمني في موضوع الساوند؟ الساوند ان انا احطه واعمل البروبرتيز بتاعته. طبعا ما ننساش اول بروبرتي اللي انا مثلا لو حطيت هنا الساوند بتاعي انا مش هسمعه. ليه؟ لان انا مش مشغل عندي هنا الساوند. لو انا عملت انميوت للساوند ممكن ان ده يأثر على صوت التسجيل. لو لاحظت هنا هلاحظ ان انا الساوند عندي بيبتدي ان هو يقرب تدريجي وابعد عنه تدريجي، وبالتالي الصوت بيشتغل معايا. الصوت اللي شغال ده الصوت اللي انا اللي هو موديل الصوت التاني ان انا عايز احطه، فانا هلغي خالص ده واختار السلكت عشان ابعد عنه. تعال بقى نركز في الدايرتين المرسومين دول ونشوف البروبرتيز بتاعه الساوند ده. لو انا قربت كده من الساوند ده هلاقي ان انا الصوت كل ما اقرب منه بيزيد وكل ما ابعد عنه بيقل. طيب، اللومين بيعمل حاجه زي كده ازاي؟ اول حاجه حجم الصوت. يعني انا مثلا في البؤره بتاعت الصوت هنا، فده حجم الصوت نفسه. يعني انا في مركز الصوت نفسه، الصوت ده درجته عامله ازاي، عاليه ولا واطيه. ولكم مثلا هشغله كده واعتبروا ان انا وصلته للاخر عشان صوتي يبقى واضح في الفيديو. طيب، المينيمم ديستانس دي المنطقه اللي اكيد هيبقى ظاهر فيها الصوت، اللي هي دي. يعني انا لو قللت كده مثلا، لو تلاحظ الصوت قل معايا. انا هزود مثلا الصوت شويه. طيب، هزود المينيمم ديستانس يبقى انا موجود في البؤره بتاعت الصوت نفسها، في المنطقه الاساسيه اللي هيتسمع فيها الصوت. يبقى انا طول ما انا بتحرك في المنطقه دي سامع الصوت كويس، ومفيش لا بيقل بالتدريج ولا اي حاجه خالص. طيب، الماكسيمم ديستانس بقى ده، بص، المسافه اللي ما بين المينيمم ديستانس والماكسيمم ديستانس، المسافه المشتركه دي، هي دي المسافه اللي بيبتدي فيها تدريج الصوت يشتغل معاها. بمعنى ان انا لو هاجي هنا عند الحافه بتاعه البؤره بتاعتي او الحافه بتاعه المينيمم ديستانس، انا كده ده اخر نقطه بالنسبه لي يظهر عندها الصوت بالقوه اللي انا طالبها في الفوليوم. وبالتالي كل ما همشي رايح ناحيه الماكسيمم ديستانس كل ما الصوت بيقل معايا تدريجي. عند النقطه هنا كده بالظبط عند الخط بتاع نهايه الماكسيمم ديستانس انا كده ما بقتش سامع صوت، وبالتالي ابعد من كده انا عمري ما هسمع الصوت. عشان اسمع الصوت ابتدي اخش الاول مرحله الماكسيمم ديستانس، ابتدي اخش بالتدريج الصوت يبدا يظهر معايا بالتدريج، وهكذا لحد ما اوصل للنقطه هنا. طيب، وبالتالي انا مثلا ممكن اعمل مينيمم ديستانس صغيره كده شويه واخلي الماكسيمم ديستانس حواليها، وممكن اكبرها عادي حسب بقى طبيعه المكان اللي انا فيه.
طب انا ممكن الاثنين امتى يتساووا؟ مثلا انا هعمل ساوند في كافيه مثلا، فالكافيه انا طول ما الباب مقفول خلاص هو ما فيش لا تدريج صوت ولا انا سامع صوت ولا سامع زحمه. اول ما بفتح باب الكافيه مثلا بيبقى عندي الصوت يشتغل، وبالتالي هنا الماكسيمم ديستانس والمينيمم ديستانس هيتساووا، بحيث ان انا مثلا اول ما اخش الاريا اللي هيبقى حاصل فيها الصوت بتاعي هبدا ان انا اسمع الصوت، اول ما اطلع منها خلاص الصوت بتاعي انقطع. انت بقى تقدر تشكل في البروبرتيز دي زي ما انت عايز، وتختار الاصوات اللي انت عايزها. ايه بقى من مكتبه الاصوات عندي هنا؟ انا هقفل بس الصوت عشان التسجيل. مثلا اصوات اللوكيشنز اللي هي الاماكن، زي ما قلنا في اماكن ايربورت مثلا، في كافيهات وهكذا. في اللي هي الناتشر، وده اللي هو مثلا صوت الميه، مثلا ده صوت عصافير. طيب تعالى كده نجرب نعمل كومبوزيشن بسيط كده ونشوف الموضوع ده هينجح معايا ازاي. انا مثلا عايز اعمل صوت ميه، فانا هاجي هنا واعمل منخفض كده. ماشي. هاجي مثلا بعد كده احط ووتر. واجي احط الساوند بتاع الووتر اللي كان هنا. تمام. الميه دي مش هتعمل صوت عالي قوي يعني، فانا ممكن هنا اقلل الماكسيمم ديستانس دي، اقل حاجه فيها. خلاص انا هتقبل الموضوع ده كده. طيب تعالى بقى نشغل الصوت. لا ممتاز الصراحه، وامكانيه في الاظهار كويسه جدا بالنسبه لي. طيب. وبكده انا بخلصنا محاضره النهارده اللي هي الساوند. وفي النهايه لو انت بتشوفني على اليوتيوب يا ريت تعمل لايك وسبسكرايب للقناه، وكمان تشاركني بتعليقاتك تحت. لو انت على الفيسبوك تعمل لايك للبيج، ولو انت متابعنا على التليجرام تستنى ميعاد المحاضره الجايه ان شاء الله، واللينكات هتبقى كلها موجوده في الديسكريبشن. شكرا، واستناكم في المحاضره الجايه.